مشيت عنده، قال لك بغى شي واحد اللي يغسل ليه الاواني. ايوا. ايوا انا كنديرو في الاول التجربه، test. ايوا ما فيها عيب ولدي. فيها عيب؟ انا قلت لك فيها شي عيب؟ انا نديرو هذا ال test هذا. دخلني واحد الكوزينة كبيره، حطني في واحد الطبلاكه، وبدا كيحط لي 500 طبسيل، 300 طاسه، 500 فورشيطه، 300 ديال. قال لك هادشي كله، قال لك نغسلو لك في ربع ساعه. ربع ساعه؟ مالك في الجابون؟ انا بغيت يركب فيا بوفالج. ايوا شتي لطفي يا وليدي، كون دوزتي stage مع ماماك وكون كاع ما وحلتي. باش جاوبتي السيد؟ بالحق انا قلت ليه واحد الجواب قاهر دايخ. اش قلتي له؟ قلت له اسمح لي نستشر مع مدير الاعمال ديالي. لا انت عندك مدير الاعمال؟ انا بعدا خممت في واحد القضيه، ما باقيش نمشي عند شي واحد نطلب له الخدمة ولا شي حاجه، غادي ندير اعمال حره صافي. وشنو هي الاعمال الحرة عاوتاني؟ ندخل وقت ما بغيت، نخرج وقت ما بغيت، ندير اللي بغيت، نتعامل مع من ما بغيت، لا رئيس ولا notifications.